احنا في واحدة من غابات استراليا. في هو مو معروف على الخريطة، لكن هي غابة ما في أحد، فاضية، ما حولك ناس، ما حولك إلا حياة برية، طيور، بط، كناغر، وعقارب، تعابين، عناكب، الأشياء ذي. لكن أنت نفسك. كنا عايشين في الطائف، فكان بالنسبة لنا كل ويكند لازم إنه رود تريب من الطائف لين جدة. فذا الشيء اللي أنا افتقدته بعد ما رحت جدة. عشنا في جدة يعني على الثانوية، فقدنا المتعة دي شوية ألين ما طلعت برا. من أول ما أبدأ يعني وأنا راجع بأول ما جاني القبول هنا، قلت للعيال أنا أول ما أروح هناك حاخذ سيارة كبيرة أسكن فيها، يعني ما هم من البيت، ما هم من أي شيء ثاني، هذا أهم شيء عندي. فجيت هنا وقمت أدور. آخر خيار وصلت له كوريلا بوكس نسميها إحنا، يعني ما تديك إنه مجال إنك تجيب أغراض كثيرة. فذا الشيء أنا أبغاه. كل ما قلت الخيارات كل ما كان أفضل إنك تتخذ قرار، إنك تسوي، إنك تروح، إنك تنقل من مكان لمكان. أوكي، أنا عيشة السيارة دي حابها وإني أسافر، بس الفكرة إنه يومين 3 أيام بس. إنه 2020 فجأة كذا صار حجر عندنا هنا في استراليا، شيء غير طبيعي. Good evening. At midnight, Melbourne will become the world's most locked down city. ما كنت أعرف أحد، يعني مو صراحة ما كنت أعرف ولا سعودي هنا في ملبورن. جاء في بالي إنه خلاص فين ما أدري، بس أنا بطلع، أنا أحتاج أطلع، لأنه حسيت إنه بديت أتعب نفسيا. السيارة دي اللي كنت أنا ماخذها على إني أسافر فيها يوم يومين أسبوع، لا، لازم أعيش فيها. لو مو أفضل ما حيكون بنفس السوء. شلت أغراضي اللي حاخذها معايا، أخذت المفتاح، سلمت لصاحبة الشقة، كلا سلام. أخيراً الحمد لله جهزنا أغراضنا وبنمسك الخط دحين. سلمنا الشقة وشلنا العفش، ما عاد عندي سكن دحين في استراليا. السكن الوحيد حيكون السيارة. طيب أنا توي ماخذ مشتري أغراض حق 3-4 أيام جاية. يومين، أنا كل مكان أخذ فيه يومين يومين يومين، فيصير كل مكان أمر أنا حاط في بالي يومين ليلتين أجلس فيه، بعدها أنتقل مكان ثاني. ما أحيانا يعني المكان يكون رهيب فأزودها يوم. الكهرباء أنا أشحن على ما عندي إلا الجوالات واللمبات اللي معاي، فأشحنها على السيارة. هذا للغسيل وغسيل المواعين وغسل منه، وهذا للشرب وللطبخ. هذا سؤال صعب إجابته. دورات المياه إذا إنه أرض الله واسعة. غرفة بسيطة، عندي السرير هنا، وهذا سليبين باك للبرد، بطانيتين خفيفة من الفترة دي برد، مخدتي هناك. الستارة هذه لو وقفت في حارة ولا رحت مدينة وجيت بنام مفصلة مخيطها بيدي، ومخياطة تدبيس بالدباسة. وهذه تكون على القزاز اللي هنا. هذه طقوس النوم، هذه للخصوصية زي ما تقول. ولا بقابلهم. أنا لو علي المحل اللي أجي أحط فيه شبكة قفل بابا ما صك ما حد يدخل. ما أدري، صار عندي اكتفاء ولا انطوائي بزيادة، لكن المكان اللي ما فيه أعيش إن أنا خلاص أنا موجود في الكون هذا. هي أنت تحمل مسؤولية نفسك، تشوف، شيل، حط. شوف، عشان لا خلي أحمس الناس يسوي ذا الشيء هذا. أنا انطوائي بزيادة، أو انطوائي متطرف، انطوائي سمى زي ما تبي تسميها، لكني خلاص عرفت الصفة هذه فيني، خلاص المفروض مني أتعامل معاها. فأنا من الناس اللي إذا كنت بين الناس هذا الشيء يسبب ضغط علي، وحتى لو إني ما أسوي شيء. علميا عندي مثلا ساعتين ماكس إني أتعامل مع الناس، أتكلم مع أكثر من ساعتين خلاص أبدأ أتشتت، أبدأ يحس علي ضغط، أبدأ أحس كأني طالع من حرب. ما كنت أدري، افتكرت إنه في مشكلة ولا في حاجة ولا إيش السالفة، ماني عارف. لين ما بديت التريب هذا، يعني أكون صادق، لما بديت الرحلة دي لا والله يا عمي أنا في المكان ذا يعني اللي أعيش حياتي كأني أسعد شخص في العالم، مع إني لحالي لا أسولف مع أحد ولا شيء، بس أغني وانبسط وأرقص وأشيل وأحط وأجيب وأضحك وأسولف، مبسوط. هو في شوق داخلي. الناس القريبين مني، الأهلي وهذا، أيوه
انا ترى جوالي ياخذ يعني بالمناسبه جوالي ياخذ بالشهور ما تجي رساله، الا امي واخويا وابويا واخواتي. 2021 مجبور اني ارجع على المدينه اشتغل، بس خلاص عرفت ان انا عندي متنفس. يعني انا قبل كذا انه لما اكون في ضغط عمل كنت افكر فين اروح. الناس تسافر تروح مدينه الدوله الفلانيه ولا مدينه فلانيه، انا قاعد افكر انه لا مو انا، يعني ما حتناسبني. رحت سافرت وذا بس ما شفت نفسي، يعني ما جابت لي اي حاجه، رحت ورجعت زي ما انا، خسرت فلوس بس. يا حبيبي لقيت الحل، بعدني لحالي مع اخوياني النشامه. يا مرحبا يا هلا. اي شيء تطبخه على الحطب يطلع طعم، يطلع رهيب. فخلاص المكان اللي اقدر اولع فيه نار ما اولع القز حقي. اذا اثنين ما عليك، لو انقرص واحد الثاني يشيله، بس اذا واحد لحاله في غابه لو انقرصت وين تلاقي احد يشيلك؟ الخير واجد. والله متعب لكن يستحق. انا جاي دور الشقة زي ما تقول امي، الورع ذا مغري دور الشقة. بسم الله. الكمية هذه بنطبخ عليها دحين، بتدفى عليها وبنسمر عليها بعد. بشب النار نطبخ عليها، نكسر الحطب بس نجهزه عشان هذه اسرع ولعة نار تشوفها في حياتك. بس والله تعلم الحياة ذي، تعلم الواحد القسوة كيف. ابوي فاكر قبل لا نبدا وذا، اقسم بالله سندويش جبن ما اعرف اسويه. هذه بشوي دجاج، صدور دجاج. تجي لحظات والله تسمع اللي تحس احد سوالك تبدا بس النار. هذا الرز ده طبخته قبل 5 أيام. والله رهيبة. هذه اللي طاحت في الرماد ترى، اللي طاحت في التراب. الثانية النظيفة رديتها في القدر بكرة. الحين النوم يا حبيبي، النوم. بسم الله. هو أنا عندي التساؤل هذا عندي من فترة. هل حصولنا على الأشياء في الحياة وأساسيات الحياة حصولنا عليها بسهولة، هل هي سعادة؟ ولا السعادة في حصولنا على الأشياء اللي نحتاجها وأساسياتنا في الحياة بصعوبة؟ يمكن تلاقي حصولك على أشياء بشقة وتعب ومعاناة مصدر سعادة. السؤال الأهم هو أنت فين الحين؟ أنا في مزرعة، قاعد أشتغل في مزرعة تفاح وكمثرى. هذا ما ياخذ مني، آخذ فيه أسبوع أسبوعين، أحيانا 5 أيام. أنت تعيش في السيارة وتعيش في المكان ده، وكمان تقدر تعيش في نفس الغابات وتشتغل وتصرف على نفسك.